قهوة وخير جليس في الأنام كتاب. كل أحد من 8 ل9 مع زاهر بن حميدة ووليد النيلي. قهوة وكتاب. عسلامة، مرحبا بكم الناس كل على امواج الاذاعه الوطنيه. اليوم انا وليد النميري نستقبلكم في شو اسمه ذكرني قهوة وكتاب، الحصة الجديدة نتاعنا على موجات الإذاعة الوطنية التونسية. كل السادة المستمعين يسمعوا فينا، هذه الموجة الجديدة اليوم موجة من الكتب جاية للناس الكل يسمعوا فينا. واللي على فكرة تعرف وليد، كي سمعت بالكونسيبت أنا واحد من الناس قلت قديش عندي ما قريتش كتاب. هذه هي المشكلة طول باش نحكيو فيها سيف كامل قلت ليه مي نورمالمون عدد القراء كثر بدا. دونك مرحبا بكم في قهوة وكتاب. باقي ندير واحد شغلت مع اسم المسلسل وردة وكتاب ديما معك اللي قاعد يغلط فيه. دونك نذكركم اللي باش نعديو مع بعضنا ساعة من زمان. عنا اخبار الكتب الجدد وعنا نقاش وعنا قهوة وضيف. دونك هذا الكل باش نتلاقاو مع بعضنا باش نحكيو فيهم الكل. نذكركم اللي عنا في الاخراج الفني سي هيثم والناس، والتنسيق العام سي حميد الشابي. مرحبا بكم الناس الكل. نمشيو مع الأغنية الأولى ونتقابلوا. الإذاعة الوطنية ولا وتلقانا في برشا جروبات تلقاونا لايف. دونك تفرجوا فينا. دونك حطيت لو ديبا غاديك النقاش وفما برشا إجابات كيما أماني ودلال وطارق قالوا اللي فما اللغة الإنجليزية هي اللي طالعة، مش اللغة الفرنسية اللي قالت وخر. اللغة الإنجليزية هي اللي طالعة، هي اللي قاعدين معناتها يفضلوها على اللغة الفرنسية. زاد فما قال لك اللغات الكورية والتركية هما اللي قاعدين معناتها اللي يبداو ياخذوا في بلاصه اكثر معناتها من الحكايه من المسلسلات. فوالا حتى كي بوب معناتها اللي جون يوم يسمع في الموسيقى نتاع وفما عبد العزيز اللي قال ولينا ما عادش نتقنوا حتى اللغه معناتها اللغات الكل قاعدين يوخروا بطبيعتهم. دونك هذا كله معناتها قاعد يعطي تاثير على القراءه. انا نقول راهو القراءه قاعده تكثر ماهيش قاعده تنقص. وبالعكس الانترنت اللي هي كانت قبل معناتها يخافوا منها باش انها هي تبعد العباد على القراءه، اما هي مش قاعده تبعد على القراءه. بالعكس انا نشوف لانه عدد القراء سورتو بالعربي قاعد يكثر معناتها بصفه مهوله. وهذا معناتها اللي صافي انورميمون بليزير باش انه معناتها تصير حكايه كيف هكايا. باش ناخذوا دونك معنا كاتب باللغه الفرنسيه باش يحكي لنا على رايه في الحكايه هذه اللي هو بيدو زاد استاذ فرنسيه، وباش يحكي لنا ويقول لنا علاش شنو رايه في علاش معناتها اللغه الفرنسيه ما عادش يقراوها برشا. نستقبلوا معنا سي عاطف عطيه. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا عاطف، مرحبا بك خويا في اول حلقه من قهوه وكتاب. عايشك ومبروك على الميسيون، يعطيك الصحه على الانفيتاسيون. عايش خويا. دونك الموضوع نتاعنا هو انه علاش برشا قراء ما عادش يقراو باللغه الفرنسيه. علاش سورتو لانه في الجينيراسيون اللي هما معناتها قاعدين توا ما عادش يقراو، قاعدين يميلوا اكثر للغه الانجليزيه والعربيه. والله أغزر كما كنت تقول قبيله، انا بيدي جي فيو هكا شويه لي كومونتير اللي تعملوا على البوبليكاسيون تاعك. فما برشا اسباب يظهر لي. نحن قلنا ركول في تونس، اما يفو سافوار اللي يظهر لي في رايي فما ركول دو لا فرانكوفوني في العالم الكل، في لي بيي اللي يستعملوا الفرنسي او بروفي من اللغه الانجليزيه. هذا سي ان فيت. داكور. فما عندنا اللغه الانجليزيه اللي خذات ان ايلون كبير، خذات اهميه كبيره في المجالات الكل، واللي لا سورباسي اللغه الفرنسيه. معناها عندك توا صغار جينيراسيون الكل، سي لا جينيراسيون دو لا رابيديتي، سي لا جينيراسيون تاع الانترنت. دونك المنصات الكل يستعملوا في الانجلي، كو سوسوا في الغناء ولا في الفيديو ولا واحد تلقى معناها مش غريب تلقى توا من الصغرى شكون يبدا يجنقل لك هكا بالانجلي.
anyway يبدا يستعملوا فيها على بعضه anyway. Donc, il faut un recul de la francophonie d'une façon générale. Fito les zada كيف quoique أنا زاد يظهر لي اللي السؤال هذا معناها قاعدين نطرحوا فيه عندنا حتى 10 سنين تالي 15 سنة تالي زاد كيف يافي سيت كيستيون تاع علاش قاعدة توفر علاش ماناش قاعدين نقراو باللغة الفرنسية. دونك على ليميت باللغة الفرنسية دونك على ليميت معناها أنا سان مانكيت با ترو. فهمتك. Sinon, pour la question, علاش اسكو جيت نسألك سؤال، اسكو القارئ التونسي اللي يقرا بالفرنسي اسكو معناتها ماهوش قاعد كومام يشري للكاتب التونسي اللي يكتب بالفرنسي، قاعد يشري بالعربي للكاتب اللي يكتب بالعربي، اما مش قاعد يشري للكاتب التونسي اللي قاعد يكتب بالفرنسي. اسكو فما منها الحكايه دي يا زلمه؟ فما منها علاش؟ خاطر فما بريجوجي كبير مدلول يقول لك اللي يكتب الكاتب التونسي اللي يكتب باللغه الفرنسيه هذا باش يكتب لي معناها دون اون لونغ دو بوبو، باش يحكي لي على مشاكل نتاع دي بوبو نتاع بوكش بتاتر نتاع حاجات اللي مش بالضروره يحكيوا على حاجات كي لانتيريس هو على الواقع نتاعو هو على امور تمسه امور معناها سوسيتال ولا حاجه تمسه. دونك يقول لك فك عليا معناها هذايا مسيب لي العربي ومشي لي للغه الفرنسويه اختاني سا مانتيريس با هذايا كان معناها ما قالش حاجات اخرين سا دي بريجوجي معناها سا دي بريجوجي. ما نعرفش انا يجيني هكا اسم لا وزار سي احمد محفوظ معناها كي تبارك الله عليه سي ليف ولا مثلا ريسامون اخر واحد لا سوليتود دي سيتي دو بيتون. اي معناها سي دي بروبليم سوسيتو معناها في صميم من الواقع. اي صحيح اللغه الفرنسيه معناها بور دي ريزون كي لي سون بروبر معناها بعيد ياسر على المشاكل. دونك فما برشا بريجوجي. داكور. فما زاد شكون قال وانا موافقه في البوست نتاعك فما زاد النقمه اللي يقول لك هذه لغه المستعمر. فك علينا منها. بورتون ما حضروش على الاستعمار. ما عنده حتى مشكل يستعمل الانجليزيه. اما الفرنسيه لا لغه المستعمر دونك صعيب عليه. واللي يستعمل اللغه الفرنسيه معناها كيف معناها سي ان برو. اي معناتها اي فوالا فرنسي. دونك بوكو دو بريجوجي بصراحه. وانا جو فات من كتيبتي دي كلها بالفرنسيه مش نقول مالوريزمون مي كمان يجيوني من اول اسئله اللي تسال لي علاش مخلي العربي وماشي فهمتك وماشي الفرنسيه ولا يقولوا علاش ما تكتبش بالانجلي معناها يفودري سافوار. فماك الجمله الشهيره هي خساره ما نقراش فرنسي. خساره اي ولا خساره ما نقراش بالفرنسي. خساره معناها ثبت لي روحك تحب ولا يعطيك الصحه يا عاطف. ميرسي بوكو اللي كنت معنا واللي اضفت لنا معناتها رايك والحكايه هذيا وان شاء الله بدك هذا الشيء تتبدل من هنا. لازم ماكرون يتحرك شويه معناتها. ديجا عاملين السومي نتاع الفرانكوفوني معناتها في تونس ما حضرناها ونشوفوا الانفلونس اليوم نتاع ممكن فرنسا اليوم كيفاش تدعم في تونس نوعا ما. وبالقمه هذه اللي اختارت انها تونس باش تحتضنها ولا باش تنظمها واشغالها وكل شيء نتصور هذا عنده علاقه باللغه بليزومون. ان شاء الله معناتها سانفلو هو متعدي تحت حسب حتى بريسك ما سامع به ومعناتها اللي متعدي فريمون معناتها ونيفوتكم حسينا ما فما حتى شيء. ما حتى شيء ولا ما تخدموش ولا معناتها بتدخل بالتاثير تاع كورونا بتدخل برشا حاجات. يعطيك الصحه يا عاطف. ميرسي بوكو. عايشك شكرا. ونتقابلوا مره عن قريب ان شاء الله. ميرسي. نمشيو للي التليفون الثاني ولا التليفون الثاني ضيفتنا شكون ضيفتنا الثانيه؟ اسماء حاضره معنا اسماء دليمه. الو اسماء. عسلامة وليد. مرحبا بك. عسلامة. كنت تسمع توا في عاطف كيف شنو اللي قال وشنو اللي حكى على الموضوع نتاعنا اللي هو علاش لا جون جينيراسيون ما عادش تقرا باللغه الفرنسيه. تحليلي الحكايه هذيا. اي انا جو بونس بون حسب رايي انا اللي الجينيراسيون نتاعنا الثمانينات والسبعينات واللي قبلنا الكل معناتها قرينا احنا في المكتب وش قرينا في الكوليج. قرينا كان اللغه العربيه وقرينا اللغه الفرنسيه فقط. وما تعرفنا على اللغه الانجليزيه كان كي دخلنا للليسي. معناتها بالنسبه لي انا سيتي ترو تار.
باش نوليو نقراو باللغه الانجليزيه. الحكايه هذه ما عادش منها توا. لونجلي ولاو يقراو فيه من الابتدائي من البريباراتوار جمله. دونك الصغير ولا متمكن من اللغه الانجليزيه وينجم يختار يقرا بالانجليزيه. دونك توا ولا عنده لو شوا. اذا كان مغروم بالثقافه العربيه وكيمشي بطبيعته العربيه، واذا كان مغروم بالثقافه الاجنبيه باش يختار ما بين الانجليزيه والفرنسيه. دونك بطبيعته القارئ معناتها اللي يقراو باللغه الفرنسيه باش ينقصوا، وبطبيعتها يزيد لغويا اللغه الانجليزيه اسهل من الفرنسيه. والغنيات والافلام ينجموا توا باللي نوفيل تكنولوجي يلقاوهم اون فيو يعني مش كما قبل. احنا قبل نلقاوهم كل شيء مترجمين بالفرنسي. دونك توا سي بلوز اكسيسيبل باش يمشي للانجلي. داكور. دونك بالنسبه لي انا سي بور سا بلي مدام اسماء باش نتفاعل معاك. ما عرفش توا مثلا انا الجيل نتاعي انا صغير على الاخر خلطت على في اللونتين كهو معناتها فما بوكي فرانس على الاقل فرانس 2 فرانس 5 اختي بون اختي زولي لي اما على الاقل فما معناتها قناه فرنسويه فما وقتها ريونو معناتها نتاع تلي احنا اللي قبلك كانوا عندنا 3 قنوات فقط. اي من بعد كي كبرنا في 16 لونتين 2 وريونو في 16 سنه في 16 سنه ولينا نلقاو في الجروب نتاع الام بي سي معناتها كنا نتفرجوا في الام بي سي. دونك وقتها فوالا وليت اسهل بالنسبه لنا احنا لاكسي للغه الانجليزيه. فوالا اي جوستومون هذاك هو. دونك لي نوفيل تكنولوجي تربز لو فات اللي عندنا توا لي ساتيليت اتسيتيرا هذاك خلينا يعني اللغه الانجليزيه ما عادش شكل اللغه البعيده علينا اللي ما نعرفوهاش اللي انكسيسيبل. سي بوكو بلو فاسيل توا باش نتفرجوا حاجه باللغه الانجليزيه اللي هي حكايه في الجينيراسيون اللي قبل ما كانتش موجوده بالكل. يعني يا تقرا بالعربيه يا تقرا بالفرنسي. دونك هذا رايي انا بالنسبه لي انا كيفاش تربينا احنا والميليو اللي احنا تربينا فيه وشنيا تفرجنا في التربيه هو اللي يخليك اوبليغاتوارمون تمشي للغه الفرنسيه. من بعد كي تحلوا الافاق توا ولات فما الانجليزيه مي فما اوسي العباد المغرومه بالكوريان اللي مغرومين بالتركيه المغرومين. انا بنتي هاو عمرهم 10 سنين و8 سنين ويحبوا يتعلموا اللغه الكوريه معناها كما صغار الكل تو. فوالا معناتها هي مش حكايه يعني هي اللغه الفرنسويه نقصت قيمتها مي الاكثريه للشوا ولا الاختيار ولا موجود ما بين برشا لغات. يعطيك الصحة يعطيك الصحة يا أسماء. ميرسي بوكو على الإضافة نتاعك. سافي إنورمون بليزير نسمع صوتك لنا على الإذاعة الوطنية ويعطيك الصحة على الإضافة. ميرسي بوكو. نمشيو للتليفون الثالث ونمشيو البروف دو فرونسي ومدونة اللي هي لاله زينب الحامي. مرحبا بك زينب. وليد عسلامة. شنو حوالك لاباس عليك؟ الحمد لله يعيشك وميرسي على الاخر بور انفيتاسيون. يعيشكم اللي اخترتوا باش تشاركوني معكم في الموضوع نتاع اليوم. عاد كان انت ما نسلعوكش على الفرنسي شكون باش نسلعوك يا ربي. يعيشك انا فرحانه اللي موجوده معاكم فرحانه اللي موجوده مع اسماء ومع عاطف اللي هو سي مون كوليغ زيد. يا به فوالا دونك معناتها اللي الحكايه فرد حومه ما مشيناش لبعيد نحن. به شنو رايك علاش لا نوفيل جينيراسيون ما عادش يقراو برشا باللونغ فرونسيز؟ والله انا يظهر لي وليد سي ان بروبليم داكسيسيبيليتي. معناتها نحسها اللغه الفرنسيه ماهيش لغه سهله ماهيش لغه تحفز القارئ بطريقه سلسه انه يقراها. يعني نحس انه القارئ التونسي يمشي اكثر للروايات بالعربيه والا يمشي بالانجليزيه وطرحت ديجا اسمى موضوع لا لونغ معناتها موضوع الانجلي وقداش فما ولا اقبال على اللغه الانجليزيه. انا نشوف هذايا حتى معناتها كي نمشي نشري في كتاب حتى معناتها في الانستغرام يقولوا لي ما تعرفش تقرا فرونسي اكثر من عربي. فهمت نتصور سي ان بروبليم خاطر سيتي توجور اون لونغ ديفيسيل بالرغم انه كانت في مرحله معينه من ناحيه ابائنا وكل شيء كانت هي اللغه الثانيه معناتها. فهمت معناتها ما نحكي ماك تعرف معناتها سارتان مومون معناتها انا بصايح يحكي لي ما يقراو كان بالفرنسي معناتها الفيلو لا جيوغرافي ليستوار وكل شيء. دونك يظهر لي لو فات انه ماهيش هي ولات اللغه المهيمنه في التعليم بعد اللغه العربيه عنده دخل كبير. لانه اليوم ما عادش لونجلي معناتها قبل لونجلي مثلا كان في الليسي توا لونجلي من الكاتريام اني بريمير كان مانيش غلطه. دونك دوكو ولات فما اون سورت دو كونكورونس معناتها ولات فما منافسه وزيد مازال عندنا بعض الناس
عندهم مأخذ انه اللغه صعيبه، انه اللغه فيها برشا معناتها فما برشا هكا ديمونستراسيون معناتها في اللغه، يعني فهمت ماهيش لغه سهله، ماهيش لغه بالرغم انه معناتها فما دي رومون ساهلين، فما دي رومون نجموا يتقراو فيه ساعه وكل شيء، برشا عباد زاد يعتبروها سي لونغ داسونسيون سوسيال، معناتها اللغه نتاع تفوق اجتماعي. جوستومون زينب، لهنا فما جيل مثلا الصغير توا كي يسمع واحد يقول كلمه فرنسي وكلمه عربي وكل شيء يقول لك هذا يحب يوري اللي هو قافز بلوز او موان، ما له مثقف. هي الحكايه تضحك شويه. نعرف انا ما كنتش ما نحبش نحكي على اللغه باعتبارها ان فيكتور دو داسونسيون سوسيال، اما للاسف اليوم برشا عباد يتخايفوا انه كي نبدا نحكيو مثلا وتقول انت كلمه بالفرنسي ولا حاجه يحكي بالفرنسي ولا نعتبر انه معناتها هذا هي كيما فما برشا يبداو يحكيو ساعات يقول كلمه بالانجلي، معناتها ما عندناش التصالح الكافي مع انه راهو سي نورمال، وبالعكس معناتها انا جو بونس كو سي ان بلوس انه نبداو معناتها اون ميتريز 3 لونغ و 4 لونغ، بالعكس معناتها نورمالمون في القرن ال21 في ايبوك كيما هكا لو فات انه اون ميتريز بوكو دو لونغ حاجه مهمه جدا. هذاك علاش انا اسفني اليوم انه فما تقهقر كبير في مستوى اصلا حتى القراءه بالفرنسيه وشراء الكتب بالفرنسيه. حتى كاتب تونسي كي خرج كتاب بالفرنسيه تحس مش كيما ما عندوش نفس لاكوي نتاع كتاب بالعربي معناها. سي سيغ تو معناتها هذاك علاش برشا كتاب ما عادش يحبوا يخرجوا بالفرنسي جوستومون. للاسف معناتها بالحق معناتها اللي يكتبوا بالفرنسي وليد معناتها يتعدوا على 7 يد معناها بالفرنسي بالفرنسي يعني. صحيح كل عندنا 10 كتاب ربما بين كاتبات معناتها كتاب وكاتبات معناتها ماهمش برشا، وماناش نحكيو اونكور اون فوا على لي رومون والروايات اللي يضربوا واللي معناتها يقراو فيهم برشا عباد وكل شيء. للاسف معناتها نحس انه فما عائق كبير في اللغه، فما ربما ما نحبوش نغامروا، يعني ما نحبوش نغامروا وما نحاولوش نقراو، ما نحبوش نخرجوا شويه من البريجوجي نتاع لونغ صعيبه. ماهيش لونغ صعيبه لانه فما ديزيكريفان عمرهم كيفنا يفهمونا ينجموا يفهمونا بكلامنا. اذا كان روايات خالصه نشكروا فيها معناتها كبار الكتاب كيما باغ اكزومبل كتاب لما اردون تاع عامل مناعي اللي شكروا معناتها كاتب فرنسي، فانه يعني انا نحس انه للاسف معناتها مظلوم شويه، فهمت؟ مظلوم برشا. لا هو تعرف في بالك توا معناتها لما اردون اي فوالا هو خرج عنده عامين لما اردون ولا اكثر، وتوا وين قاعد يتباع برشا في تونس معناتها باش تفهم معناتها الا ما فريمون ورا روحه بالكدا. بالحق هو ديجا كتاب، وبيان سور احنا عندنا فكره انه كي كتاب مثلا يبدا فيها يجي فيه دي بري، ولا كتاب ما نعرفش كتاب مثلا يتحصل على جوائز كبرى وكل شيء، وقتها نوليو انتريس اكثر. ما نعرفش، انا نحس انه سي ان بروبليم دو فون، معناتها يمكن ديما فما برشا عباد مغرومين يمكن اكثر بالعربيه ولا يحسوها اقرب لهم، هذا الكل نتفهموا معناها لعده اسباب معناتها جغرافيه وسياسيه. يعطيك الصحه يا زينب، يعطيك الصحة. ميرسي بوكو اللي شاركت معنا في الديبا هذا الأولاني في برنامج قهوة وكتاب. ولا عندي مشكلة مع الاسم قهوة وكتاب ولا أنا اللي طلعته. ميرسي بوكو، إن شاء الله نتقابلوا مرة جاية في حلقات أخرين وفي ديبا أخرين. شنو اللي عندنا توزير؟ أي تو إحنا باش نخرجوا في فاصل غنائي قصير، ما تنساوش اجتماعي. بعديك قررت اني الخطوة نتاع النشر. نشرت الكتاب في 6 شهور معناتها، قلت 6 شهور في شهر ونص في الطبعة الأولى. واول ما كملت الكتاب الاول الحقيقه بديت معناتها انا ديما نكتب معناتها يوميا نكتب. دار نشر هي اللي كلمتك ولا انت اللي اقترحت عليها؟ دار نشر زينب معناتها دار نحن للنشر، هي دار نحن للنشر ولا نسلموا عليها. اي انا اللي اتصلت بها. والحقيقه بما انه معناتها هي قالت لي انا بطبيعتي نقرا في الكتب نتاعك، وهذه فرصه جات معناتها كل شيء نقرا في الكتابات، قالت لي جات فرصه. فمعناتها ما تعطلناش الحقيقه، كانت بالرسمي معناتها هي فتحت لي المجال في تونس، خاطر انا لقيت راني في مصر فما شكون عرض عليا في مصر دار نشر مصريه. ولكن اخترت اني ننشر في تونس. خير يعطيك الصح. دونك هي مجموعه قصص ونصوص ادبيه معناتها اللي صغيره. كيفاش اخترت الفورما هذايا؟ معناتها نحن مش مستانسين به برشا معناتها اللي في تونس، سواء مجموعه قصصيه سواء معناتها اللي روايه طويله. علاش معناتها اللي اخترت الفورما هذا اللي هو قعد في الزوز كتب معناتها مش في كتاب بركه؟ معناتها اللي قلت انا بتدخل الاولاني باش يبدا كيكا والثاني باش يبدا روايه، لا اخترت لو ميم فورما اللي هو معناتها النصوص الادبيه القصيره هذوما والخواطر.
هو خاطر تو احنا في عصر السرعه، معناتها انا كشاب نعرف روح حتى ساعات في الفيسبوك باش ناقص نقرا بوست تبدا طويله برشا ساعات نزباها. حتى في الكتب زاد خاصه هو الموجه اكثريه معناتها كان للشباب. صحيح. وانا تفاجات في الاخر انه برشا معناتها كبار قراوا الكتاب واتصلوا بيا ومعناتها وشكروني على الاخر معناتها على الكتاب. ما هو من الاول كي موجه للشباب حبيت تكون حاجه خفيفه. داكوردو. فهمت. لانه خاطر انا عن نفسي ساعات ما نقدرش نقرا روايه طويله، ساعات اللي تحس روحك تتعب شويه ولا صحيح صحيح القراءه المتواصله. صحيح. ما الفورما هذيك هما تبارك الله عليك معناتها اللي القلم ياسر مزيان وخفيف برشا ومن بليس دو معناتها فيه برشا مفاجآت. معناتها اللي تقرا حكايه فريمون تقعد تخمم بعدها بربع ساعه، معناتها اللي تقعد تخمم فيها ياسر تحفونه بكذا بكذا. ومن بليس دو سا فما الخواطر هذوك اللي قاعد تكتب فيهم ياسر حلوين يمسوك في العاطفه نتاعك وفي المواقف نتاعك اللي هما قاعدين يصيروا لنا كل يوم. ما صارت لكش هكا حكايه ما بيناتهم معناتها فما بعض المواقف اللي هما يصيروا لك في الدنيا هندي حطيتهم في الكتب غاديك؟ الحقيقه هو خاصه كتاب انهيار هو كله المواقف معناتها كله تقريبا هو المواقف اللي تعرضت لها في الدنيا. انا نكتب برشا من حياتي، نكتب من الواقع نتاعي، اي حاجه معناتها نجم نستنبط منها حاجه نكتبها مهما كان. ديما نوفق ديما. به الشيطان انسان الشيطان انسان. انا اول ما سمعت العنوان قلت يلزمني نفهم ساعه علاش الشيطان انسان اليوم. زعما بلغه اخرى كل واحد شيطانه في جيبه هكا ولا في مكتوبه ولا شيطانه في كتابه؟ هو ممكن شيطانه في كتابه زاد. معناتها كان لاحظت وليت حطيت في الكتاب في الغلاف تصويرتي انا تصويره وجهي. صحيح. باش نزيد نوصل المعنى اكثر. هو بالنسبه لي ممكن مش بالنسبه للقراء، بالنسبه لي هو الكتاب الثاني كتكمل الكتاب الاول رغم انه تطبيقيا في الواقع ما عندوش سيله. جوستومون. لكن بالنسبه لي هو كتكمل الكتاب الاول. الانهيار الاول هو كان كما قلت انت انساني وعاطفي برشا، حكي على المشاعر نتاع الانسان، مس الاعماق نتاع الانسان برشا، لقبوه بالمرآة معناتها يعري الانسان ويخلي يظهرك الانهيار نتاع المشاعر اللي فيه. دونك انا في مخي انا وممكن حتى بالتجارب نتاعي انا ولاده الشيطان انسان هو الانسان اللي يكون بعد الانهيار، معناتها الانسان بعد الانهيار يصبح الشيطان انسان. داكوردو. هيك اللي خممت فيه. كلمه الشيطان انسان كيفاش جاتك المخ معناتها؟ والله هي كيف نخمم فيها، هي شيطان وانسان. بقيت نلوش كيفاش نركبهم ببعضهم، معناتها هي ماهيش كلمه عربيه، هي هجينه معناتها. هجينه. هي كلمه هجينه معناتها ما بين الشيطان والانسان. بقيت نخمم في تركيب مناسب، في الاخر لقيت الشيطان انسان، هو نصف شيطان ونصف انسان. كيفاش الجمهور حسيتوا، مش الجمهور من القراء، كيفاش حسيتهم استقبلوا الكتاب الثاني معناتها بارابور للكتاب الاولاني؟ والله الحقيقه انا معناتها حسيتهم برشا ديجا يستناو، معناتها انا ديما نعلن في الفيسبوك قبل بمده ونهبط منه برشا حاجات، برشا يستناو في الكتاب، برشا معناتها في اول حفل توقيع صار في المعرض الوطني للكتاب التونسي جاوا خذاو برشا تستنى، معناتها هذاك علاش انا المواقع التواصل الاجتماعي مهمه برشا، معناتها توا ساعدتني وعاونتني بالكدا باش نجمت اصلا نكتب ونطور من كتابتي بدايه، بعديك باش نشرت، بعديك باش العباد معناتها عرفت الكتب وبقات تستنى فيها. الناس تستنى معناتها بما انه الكتاب الاول نجح، فالكتاب الثاني خذا معناتها النجاح تاع الكتاب الاول، وانا بالطبيعه حاولت قدر الامكان نكون في المستوى معناتها تاع الكتاب الاول ذاته. احمد، توظيف مواقع التواصل الاجتماعي من اجل الدعايه للاعمال نتاعك، لانه اليوم انت معناتها تخدم في الابروش هذه جوست على خاطر انت جون، والا نورمالمون الكتاب الكل اليوم يستغلوا مواقع التواصل الاجتماعي؟ خاطر فما جزء كبير من الكتاب يشوفوا يقول لك لا باش نستعمل مواقع التواصل الاجتماعي عباره انه طيحت روحي، يقول لك لا فما كوميونيتي معينه تتبع في الكتب يسمعوا دبوشة وغي، عندنا قاعدات نتاعنا ولا جلسات نتاعنا والا الحوارات نتاعنا ولا ديبا نتاعنا، تو وقتها نعلن نقول لهم راهو اصدقائي عن قريب ان شاء الله باش يصدر عني كتاب كذا وكذا وكذا وكذا. معناتها اليوم ما فماش حتى دي فولور بالحجم الكبير اليوم على الناس الكتاب، معناتها هما صحيح في اماكن اخرى في دول اخرى غربيه دي سيليبريتي مشاهير كيفهم كيف الفنان كيف الممثل، معناتها نشوفوهم يعملوا معهم ديزانترفيو حتى في بزنس انسايدر، معناتها ناس يعملوا دي شيفر قويين على الاخر. هل انه اليوم في تونس هذه الثقافه ناقصه، والا ان شاء الله مع الجيل الجديد نتاع الكتاب تنجم تتطور؟ الجيل الجديد راهي قاعده تتطور وقاعده تولي هي بدها في ثقافتنا، معناتها
خاطر توا مازال كي بدا يبرز معناتها جيل تاع كتاب شبان الحقيقه، توا مازال كيريتو معناتها فما راي كتاب توا 20 و 23 سنه 24 سنه وحتى من 16 قاعدين ياخذوا في المشعل وقاعدين يقدموا اول ما لقاو الفرصه. قبل ما كانتش فما فرص وكانوا معناتها بعض الوجوه معناتها مسيطرين بطبيعه هما قامات في تونس، مازالوا ما خذاوش الثقافه نتاع مواقع التواصل الاجتماعي كيف ما توا ماخذينها الشباب. فماشي كاتب من الكتاب الاخرين اللي يكلمكوا هناك معناتها من الكتاب القدم؟ لا في تونس الحقيقه لا. ما فماش حتى شكون هناك هكايا بالكتاب الجديد لا ولا في تونس ما نذكرش. هما برشا ما انت نسيت. باهي انا معناتها اليوم نحب نربحوا واحد منكم اللي مستمعوا فينا توا، نحب نربحوكم الكتاب الاولاني انهيار والا ولاده الشيطان انسان. دونك زوز منكم باش يربحوا معانا كتاب نسخه من انهيار ولاده الشيطان انسان. دونك عندك الكتاب الاولاني هو انهيار والكتاب الثاني شنو هو اسمه؟ دونك جوست اكتبوا في الكومنتير على اللايف نتاع الوطنيه نتاع الاذاعه الوطنيه، اكتبوا اسم الكتاب الثاني نتاع سي احمد سيسي وتربحوا معنا. دونك باش نختاروا منكم دونك الزوز اللي باش يكتبوا الاولانيين ولا باش يربحوا، واحد باش يربح انهيار والاخر باش يربح نسخه من ولادة الشيطان انسان. فوالا دونك الكتاب الثاني شنو اسمه؟ اكتبوه. دونك هكا سهله ماهله جوست اكتبوها ونحن نتقابلوا من بعد معناتها اللي باش نربحوا الزوز اللي هما باش يكتبوا الاولانيين دون نعلنوا عليهم غاديك على الفيسبوك. احمد يعطيك الصحه اللي كنت ضيف بحذانا لهنا. عايشك يا وليد ونشكرك انت على الاستضافه هذه خاصه في الحلقه الاولى صديقي. فوالا انا خممت فيك خاطر عجبتني كتيبتك بالكدا قلم ياسر تحفون، ننصحكم تقراوه، موجود على bookSpace.in تنجموا تشريوه في اي وقت يوصلكم حتى لباب الدار. يعطيكم الصحه الناس الكل. ميرسي يا احمد وان شاء الله معناتها من حسن الى احسن، وان شاء الله تدخل نلقاوك في روايه طويله معناتها اللي خاطر فريمون عندك قلم تاع روايه طويله ما لازمكش تقف لهنا، ولا خاطر سورتو انه الروايه تنجم معناتها توصل بها في جوائز وفي عالميه ما اكثر من هكايا. ان شاء الله على قريب ان شاء الله على قريب، وهذا معناتها التمشي نتاعي قاعد نمشي خطوه خطوه بقدره ربي على قريب زاد فما روايه ان شاء الله ان شاء الله نتقابلوا. دونك قلنا نمشيو فاصل غنائي وبعد نرجعوا مع التوب فونت نتاع bookSpace.in. ميرسي بوكو الناس الكل، مرحبا بكم. قهوة وخير جليس في الأنام كتاب. كل أحد من 8 ل9 مع زاهر بن حميدة ووليد النيلي. قهوة وكتاب. رجعنا لكم من جديد على موجات الإذاعة الوطنية التونسية في قهوة وكتاب توب دي فونت سور bookSpace.in. باش نعطيو الترتيب نتاع أكثر 5 كتب مبيعة على bookSpace.in. باش نبداو بالمرتبة الخامسة. نلقاو في المرتبة الخامسة كاسور أوبليجي لا تريلوجي كنت حكينا عليها شوي نتاع الكاتب وليد حمدي اللي هو يعيش في ألمانيا، كاتب تونسي. الكتاب كاسور أوبليجي هذا سي لا سوربريز، سي لا سوربريز نتاع السنة فريمون معناتها اللي على تو كاسي. كانت قبل في المراتب الأولى نتاع المبيعات، توا في المرتبه الخامسه. تبارك الله عليه معناتها سي اون تريلوجي معناتها فيها قصه حب وفيها سسبانس وفيها معناتها اللي اون بلوم ياسر حلوه سهله تتقرا في ساعه معناتها اللي يسميوهم بالانجلي هما تيرن اوفر معناتها اللي بيج تيرن اوفر فوالا فهمتني. دونك فريمون ياسر حلوه كاسور اوبليجي. ننصحكم باش انكم تاخذوها فريمون حاجه باهيه باش اللي يحبوا حاجه فرنسي وسهله كاسور اوبليجي. في المرتبه الرابعه نلقاو تونديم باسام غاسلي. تونديم تاع باسام غاسلي، بس باسام غاسلي سي اون سوربريز. هذه راه موزيك معناتها اللي ماهوش راهو نشرها وحده معناتها ماهوش تابع حتى دار نشر. كاسيور اوبليجي جوست نذكركم راهو تابع دار زينب. تونديم معناتها اللي نشرها وحده الكتاب وموجود كان على bookSpace.in تلقاوه معناتها اللي فريمون الكتيبه نتاعو ياسر تحفون. ذكرني بدوغلاس كينيدي الكاتب الامريكاني، عنده كتيبه ياسر حلوه معناتها اللي يوصف لك الحكايه من غير برشا دي ديالوج وكل حكايه هذوكم فريمون تحفون بالكدا يحكي على واحد
اللي هو معناتها بوه وقتها اللي مريض بقلبه، وعلى خاطره هو معناتها اللي عمل معها شويه بسكليت معناتها اللي على التونديم هو البسكليت بوزوز وحده اللي تلقاوها في الافيش في كوفرتور نتاع فوالا. دونك سو كي في بعد ما عمل معها البسكليت هذيك تقلق في واحد وتوفى. دونك معناتها اللي قعد حياته كامله في مخه كيفاش بوه توفى على خاطر عمل معك البسكليت هذيك، عمل معك اللي فوق فيزيك، ويقعد فريمون باش يحاول انه ديما الميموار نتاعو هذيك يقعد يذكر فيها معناتها مع الوحده نتاعو مع نتاع بوه. باهي نمشيو للمرتبه الثالثه في المبيعات على بوك سبيس .tn، نلقاو لو بري دو 5 جور الخولة حسني. فوالا مازال كي خرجوا ديجا دخل في التوب 5 نتاع المبيعات لو بري دو 5 جور نتاع خولة حسني. الكتاب الاخراني نتاعها دونك خولة حسني توا ولات غنيه عن التعريف معناتها في الكتابه باللغه الفرنسيه. فريمون معناتها اللي الناس كل سنه فيها الكتاب هذايا، وفريمون دخل ديريكتومون في التوب 3 او كما معناتها اللي دونك فوالا معناتها الناس الكل يعرفوها والناس الكل يحبوها معناتها تبارك الله. في المرتبه الثانيه نلقاو روايات الجيب التونسيه. روايات الجيب التونسيه تبارك الله معناتها اللي عمرهم معناتها من اللي بداوا من اللي خرجوا توا وصلوا الاعداد الثالثه نتاعهم توا. نذكركم معناتها اللي فما ايماتيغوس مثلا كوفرتور نتاع عابر الظلام. فوالا عابر الظلام تاع طارق اللاموشي. طارق اللاموشي يكتب ياسر في الفانتازيا. فوالا معناتها اللي هو هذه معناتها اللي ايماتيغوس هي السيري نتاعو هذه السلسله نتاعو هي اصلها معناتها اللي نوفيل قصه قصيره عملها في كتاب اخر اسمه يظهر لي انسومنيا وخذ الفكره وعملها معناتها في السلسله مع السلسلات هذوما. وفما ذكركم اللي فما زاد جاسر عيد كاتب زاده، وفما اسمه سامي مقدم، وفما عاطف الحامدي. هذوما الثلاثه معناتها عندهم سيريات اخرين زاد في السلسلات اللي فريمون معناتها اللي ماشيين بالكدا عند لي جون نتاعنا وعند الصغار نتاعنا. يسافي انهم بليزير تربينا على الغاز وهما هذوما تاع الغاز كانوا مصريه وتو باش يوليو تونسيه وان شاء الله باش يغزيو العالم العربي ان شاء الله. نوجه تحيه طارق اللاموشي اللي نعرفوا قصه طريفه على الاخر معناتها خالك نجبد النوت في التليفون نبدا نكتب. في المرتبه الاولى نلقاو نازله دار الاكابر لاميره غنيم. لو غران نازل دار اكابر من فريمون من احسن الروايات الموجودين في الساحه التونسيه. فريمون الدكتوره اميره غنيم وصل معناتها القائمه القصيره في البوكر معناتها 2021 وكان باش يربح الواحد، كان مش معناتها اللي فريمون معناتها خذاها واحد اردني مي يعطيها الصحه. نازل دار الاكابر الناس الكل تحكي عليه على خاطره فريمون كتاب طياره برشا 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 ويحكي اون بلوس على تاريخ تونس. دونك ننصحكم انكم تقراوه، الكتاب ياسر تحفون. نازل دار اكابر الناس كل شيء بيه، وصل تو للطبعه يظل الثامنه ولا التاسعه ما شاء الله. فريمون معناتها اللي وصل معناتها تبيعوا منه 8000 و9000 نسخه اللي هي ما تصيرش برشا في كتب في تونس. فريمون ننصحكم انكم تقراوه، راهو سهل مي اون ميم طون يحكي على حاجه من تاريخ تونس. ننصحكم انكم تقراوه. نازل دار اكابر اميره غنيم. واضح. هذوما هما توب 5 دي فونت سور بوك سبيس .tn. تنجموا تدخلوا للسيت تعملوا نافيغاسيون تعملوا طلع على الكتب. اذا كان عندكم شهيه كبيره الكتب عليكم بوك سبيس حتى شهيه صغيره مثالش. هكا نكون وصلنا لاخر الحلقه نتاعنا، اول حلقه في قهوه وكتاب. شكرا وليد النميلي على يعيشك اللي ربحوا في الواحد اللي ربحوا في الكتب من بعد نعلنوهم بعد على الباج. نتصلوا بهم على الباج ونقولوا لهم معناتها شكون اللي ربح الانهيار وشكون اللي ربح ولاده الشيطان انسان. الاجابه اللي هي ولاده الشيطان انسان. نوجه تحيه كبيره حميد الورغي رافقنا اليوم على مستوى الاخراج على مستوى التنسيق العام، هيثم الناس على مستوى الاخراج الفني، سامي على مستوى الاخراج الرقمي. كان معكم وليد النميلي وزاهر بن حميدان. تقابلوا لحد جاي في نفس الوقت في الامان. باي باي. تسمعوا برامج جديده على الوطنيه في المهديه على 102 و94.3